هقرأ قصيدة عن السفينة التركية اللي راحت تفك الحصار. يبيع أخ أخاه فيفتديه ذو رحم من الأمم القصية، كإسماعيل والغرباء تهوي إليه ليبدلوا بضماه رية، وهم صاروا العشيرة والموالي، وهم صاروا الذخيرة والبقية. قضى الرحمن بالغمرات تترى ليعرف كل إنسان وليه، وليك من يفيء بلا نداء إليك ومن يفيك بلا ألية. حديث المرسلين إلى اليتامى من الرحمن فجرا كالهدية، على عبارة في البحر تسري وتعصي رشد عاذلها وغية، ويقتل أهلها ظلما فتتلى حكايتهم على الدنيا وصية. حديث سفينة في البحر تسعى تحيل على الشجا والملحمية، تحيل على أساطير القدامى، ولكن واقعيتها القضية، فما كانت خيالا بل حديدا وأعلاما ملونة ندية. ترى عادية الإعجاز فيها على وجه الصبي أو الصبية، وملموسية الغد في عيون برغم بطولة فيها حيية. وما كانوا ملائكة ولكن أناسا حسب أنفسهم سوية، وما ولد النبي كذا نبيا، لكل الناس ساعته النبية. ألم تر للجنود وقد تدلوا تباعا من حبال المروحية، على ظهر السفينة فالتقاهم شيوخ لا يخافون المنية، بأيد عاريات ليس فيها سوى تقوى الإله ولا تقية. وإن هجم الشجاع على جبان فما تجدي العلوم العسكرية، وكم عاشت نفوس وهي موتى، وكم ماتت نفوس وهي حية. الله. فلم يجد الجنود سوى رضيع ليرتهنوا به أهل الحمية، وقالوا استأسروا حالا وإلا فلن يحيا الرضيع إلى العشية. فرفقا أيها البحر المناوي، ورفقا أيها الريح العتية، لقد وصل الرسول لمبتغاه وأفصحت الدماء الأعجمية. ويا أهلي إذا ما رحلوكم ملكتم هذه الأرض الزكية، فمن فاكم غدا صك امتلاك لأرض لم تكن تعطي الدنية، ونحن وأنتم